دلوقتي احنا كافلام موجودين النهارده مع عزله عشان نلعب معاكم ونتحداكم بشويه اسئله كده. احنا معانا مشاهد من افلام ليها علاقه بالبحر. انتي عارفة يا ماما؟ عريس من جهة أمنية. شاطره جدا، برافو عليك. ده فيلم ايه؟ بلبل حيران. ايوه كده. فيلم ايه ده؟ ايه؟ ايه؟ زكي شان؟ زكي شان. فاكر ده؟ زكي شان. زكي شان صح. ده فيلم ايه؟ ده ايه؟ ده فيلم ايه؟ إيه؟ باشا تلميذ. باشا تلميذ. سهل ده. يأجروا عجل. ايه؟ ايوه اسمه ايه؟ عوكة. لا لمب مين؟ انت تيجي فين انت في وجاهة اللمب ولا حلاوة اللمب ولا طعامة اللمب؟ بقى لو جاوبتي تكسبي. ده إيه؟ ها لمبي. لمبي صح يا جماعه، برافو عليكي، انت كسبتي العيله كلها.